بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله. باذن الله اليوم غادي نشارك معكم الغديوه ديالي، خليكم معايا، غنبداو على بركة الله ان شاء الله باذن الله. بسم الله. عندي هنا جوج بصيلات اللي قطعتهم طوال ورقاق، عندي زويته بلديه، وعندي الابزار، وعندي شوية الملحة. غنبداو على بركة الله. بسم الله. خدنا الطاجين ديالنا، دابا غنديرو فيه جوج معالق ديال زيت الزيتون. بسم الله. ودرت فيه في الطاجين وريقات، بسم الله، قياس جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، اللهم صل على النبي. ودرت فيه جوج مع عفوا، اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. تقلبات لي القرعة، ماشي مشكل. درت فيه واحد 3 الوريقات ديال ورقة سيدنا موسى. دابا غادي نحطوا البصله ديالنا. بسم الله. سمحوا لي شوية الصوت مدقدق لان ضربني البرد. بسم الله. دابا غادي نغطيو هاد البصله ديالنا حتى تحمر، تعطينا واحد اللون، وعاد نكملوا ان شاء الله باذن الله على الطاجين ديالنا. دابا غادي نقادو ونغطيه هاد الطاجين هذا ان شاء الله باذن الله ديال الجلبانه. وغادي نديرو معاه البيض ان شاء الله باذن الله. المهم خليكم معايا مرحلة بمرحلة. دابا غادي نغطي الطاجين ديالي. بسم الله. كما قلت لكم البنات، نخلي هاد البصيله تحمر مزيان حتى تنزل، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله البنات. بسم الله. غنشوف الطاجين ديالنا فين وصل. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. نتوما كتشوفوا البصيله ديالنا بدات كتاخذ اللون ديالها. بسم الله. نقادوها في الطاجين ديالنا. بسم الله. دابا البنات عندي هنا الجلبانه، قياس واحد نص كيلو ديال الجلبانه اللي كنت شاركت معكم صوبتها في القريعات مرقده مخلله. دابا ان شاء الله باذن الله بها غادي نصاوبوا الطاجين ديالنا. نبداو على بركة الله. بسم الله. بسم الله. غنديروها على البصله بشكل دائري باش تجي البصله كلها مغطيه بالجلبانه. هاد الجلبانه هادي راه طايبه. بسم الله. اللهم صل على النبي. وهاد الطاجين البنات ما نقول لكمش كي كيجي هائل. بسم الله. غنقادوها، والله ديك ما تطفاش. غادي نقادو الجلبانه ديالنا، غادي نخليوها طيب على عافية مهيله. غنزيد قياس واحد جوج معالق ديال الماء، لان اصلا الطاجين ديالنا طلق لينا الماء. هاد الطاجين ما كيحتاجش الماء بزاف وكيطيب على عافية مهيله. كما قلت لكم البنات كيطيب على عافية مهيله. ونسيت ما ذكرت لكمش، راه زدت واحد الرشيشه الملح على البصله، و اصلا الجلبانه ديالنا فيها شوية ديال الملحة، ما كثرت غير شوية باش ما يجيش الطاجين ديالنا مالح. وغادي نزيد شوية ديال الابزار. بسم الله. غير رشيشه ديال الابزار هكا، راس معلقه ديال الابزار. وغادي نزيد بسم الله، غنزيد شوية ديال الثومه مقطعه، الثومه مقطعه رقيقه، لان انا عندي الثومه خضاريه كندير الورق ديالها. في هذا الفصل هذا ديال الربيع كاين عندي الثومه، كنكتفي غير بالورق ديالها كنستعملو، كيجي بها الطيب هائل. بسم الله. ودابا غادي نغطيو الطاجين ديالنا وغادي نخليوه يطيب. منين غادي يطيب غنقول لكم شنو غادي. ديك الساعة غادي نزيدو نكملو عليه. شنو غادي نزيدو معاه ان شاء الله باذن الله؟ غنشارك معكم شنو غادي نزيدو معاه ان شاء الله باذن الله. بسم الله. شوفوا الطاجين ديالنا فين وصل. دابا ان شاء الله باذن الله غادي ندير واحد هكا واحد العشيشات هكا معلقه، ندير جويجات، نكتفي بجويجات. نتوما بغيتي تزيدوا اكثر زيدوا. شنو غادي ندير هنا؟ غندير بيضة. بسم الله نصلي على النبي. هاد البيضة ما غنحركوها ما حتى شي حاجة، نخليوها هكاك. بسم الله. غنحط الثانية. بسم الله. نقادو الطاجين ديالنا. كما قلت لكم البنات، هاد الطاجين هذا كيجي جميل. وبغيتو نتوما تزيدوا البيض كما قلت لكم اكثر زيدوا. بسم الله. دابا غادي نغطيو الطاجين ديالنا، نخليو البيض ديالنا حتى يطيب، وغنزيدو الطوماطيم ان شاء الله باذن الله. نزيدو مطيشه. بسم الله. دابا البنات غادي نزيدو مطيشه اللي صوبتها على يدي. هذه مطيشه صاينه ماشي مطحونه، لان صوبت مطيشه صاينه كاملة وصوبت مطيشه مطحونه، لان دابا مطيشه غالية عندنا، كدير شي كاين اللي كدير واحد الشكل كدير 400، المهم مطيشه انواع، كاين اللي كدير 600. ما غاديش نشريها لان ماشي وقتها دابا، ان شاء الله لقدام. هذا الطبق اصلا كتمشي مع مطيشه صغيرة. ديك المطيشه الصغيرة كنشدوها، كنديروها في المقله، كنديروا معلقه ديال الزيت معاها وشوية الملحة، وكنسوطيوها حتى كتفرقع، وكنزيدوها على الطاجين ديالنا غير واحد 6 الحبات ولا 5. انا غادي نكتفي بالمطيشه اللي عندي مصاوبه على اليد. بسم الله. نزيد مطيشه في الجوانب ديال الطاجين. بسم الله. باش كيجي داك المنظر جميل. بسم الله. ما نقول لكمش البنات مطيشه اللي مصاوبه على اليد كي كتجي فواحد المذاق هائل. طبعا نكتفي يمكن بسم الله. صافي نكتفي بهاد الشويه، وغادي ندخلوها شوية مع الجلبانه باش على منظر عطاتو الطاجين منظر هائل. وديك البيض ديالنا راه طاب، شتي كي جا. نزيد واحد شوية ديال هنا شوية هنا على حسب منظر، لان العين كتاكل قبل ما تدي الطغمه لفمك. غادي نخليه يطيب شوية. هاد المطيشه اصلا راه طايبه. بسم الله. مع صطفات ليا البوطه، قلت لكم اصلا هاد المطيشه راها طايبه. نخليها واحد 10 دقائق وغادي نطفي. شنو غادي نزيد؟ نزيد واحد الرشيشه ديال القزبور. الطبق هذا ما كيمشيش مع المعدنوس، كيمشي مع القزبور. جربوها البنات، عرفتي مع الخضر صحية، خضر موسميه، كيجي الطاجين لذيذ. الله على ريحه القزبور رائعة. وغادي نغطيه نخليه واحد 10 دقائق وغادي نطفي عليه. دابا البنات هو الطاجين ديالنا وجد، جربوه راه غادي ينفعكم مع الوليدات وغينفعكم هكا اللي كيبغي يتعشى هكا. الطاجين هذا صحي بالخضار احسن من داك اللحم. غترفقوه بشوية ديال الشلاضه، غدا مخير اولا عشاء مخير اللي عنده وليدات كيبغيو يتعشاو. جربوه، الى عجب لكم كتبوا لي في التعاليق، وجزاكم الله خيرا. طاجين طبيعي وصحي 100%. وما تنساوش تبارطاجوا مع العائلة، ما تنساوش ديروا abonner، وجزاكم الله خيرا. والى الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله. مازال سخون كيغلي.